بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نسينا هذه الشورى ما وريناها لكم، هاي كاينه الشورى. مرحبا بكم. 250 الف زوج حبات. هذه خيرنا لكم الشابة وشريناها غالية وجبناها لكم، صولديناها لكم. ها هي 250 الف زوج حبات. هذه الشورى شوفي la finition، وهذه خشينه tissu يا ودي، ما شاء الله الكريم، tissu شباب وفاني باردة تاع الصيف، normal تنجمي ديريها في الصيف، و style marocain berbère كذايا، ما شاء الله هايل. هاي مخايدها واقفة واقفه، الله يبارك، ما شاء الله الكريم. وهم les couleurs تاعها، عندنا هذا ال couleur قوة ما شاء الله، عندنا هذا ال couleur rose ثاني ما شاء الله الكريم ثاني. هذا وشنو؟ rouge brique. rouge brique. هذا ال rouge brique ثاني ما شاء الله، ومازالوا les couleurs. المهم جبنا لكم من هاي، جبنا لكم خيرات الله يبارك. كاين هذا ال motif شباب ثاني ما شاء الله، خينا لكم tissu شباب والخدمة شابه الله يبارك. هاي كاينه هنايا ما شاء الله، شابه شابه بزاف، موطارد شابه هذه. حلت وحده موطارد حسين، حلت وحده موطارد. شوف بسم الله، شابه المونطارد هذه. خاوتنا مرحبا بكم، وخاوتنا في Alger normalement ينجموا يجيو حسين. ينجموا. تنجموا تجوا، روحوا مرحبا بكم. وهذه ما تصيبوهاش بالسومه هذه. سومه هايلة ما السومه. ماشي كيما ذيك العيانه، والله غير ما شاء الله الكريم، ماشي باش نبيع لكم، شابه. قماش شباب وشو كيفاش دايرة الله يبارك. هاي تجيكم style marocain ما شاء الله الكريم. تزيد تروح هذه هاي التفريشه، وكي تجيو ان شاء الله تشوفوا la finition، والله غير هايلة الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. هاي هايلة. المهم خاوتنا هذه نسينا، درنا دوك هذا الفيديو على جال نسينا هذه الشورى. بارك الله فيكم، partage من الفيديو، الله يعطيكم ما تمناو. على بركة الله، عندنا هذه فاليزه خلاصت، عاودنا جبنا منها وجبنا les couleurs اللي كانوا مخصوصين. هام هنايا، هام فيها les couleurs. 350 الف 3 pièces، هذه الكبيرة وهذه الصغيرة وهذه ال mallette، وهام les couleurs. فيها هذه. فيها هذه ال couleur، ها هم، ها هي. وهذه ماشي كيما تاع 300 mille، هذه تاع 350، شابه، premier choix باذن الله، شابه بزاف هذه. مرحبا بكم خاوتنا في البليده، مرحبا بكم. وهذه تاع كوفرتا تاع 120 الف، عاودنا جبنا منها، هاي 120 mille زوج ب 240، وجبنا كاع les couleurs اللي تحبوهم جبناهم لكم، 120 mille للوحده. مرحبا بكم. وهي هام les couleurs تاعهم ما شاء الله الكريم. زيد واش عندنا ثاني؟ هذه المهم كاع les couleurs جبناهم، ماكو على بالكم ب les couleurs. وتاع 150 كذلك عاودنا جبنا كاع les couleurs تاعهم. مرحبا بكم. ها هي، راهو الضيق في الكراج ولا غير سمحوا لنا، استحملونا، الله يجازيكم وربي يحفظكم. ها تاع 150 الف، هاي ال gris تاعها، ومازالوا les couleurs. اورا لكم الشيخ حسين غير les couleurs شويه. وتاع 200 الف كذلك جبنا منها ثاني، وكاع les couleurs باذن الله. مرحبا بكم. ها هم، ها كاع les couleurs. مرحبا بكم خاوتنا. هاي descendus لي خلاص كنت تحت حسين. خلاص ولا؟ خلاص les couleurs، عاودنا جبنا descendu تاع 250، وديروا حسابكم هذه هي التالية. ها هي التالية، واسمو التالية على شهر ان شاء الله باش تدخلنا الى كتب الله عز وجل، الى كنا من الحيين ان شاء الله. العرايس يجهزوا، مرحبا بهم. اللي كانت تستقاملها العروسة ب5 ملايين و10 ملايين تجهز، 2 ملايين تجهز من عندنا باذن الرحمن، وربي يبارك لها باذن الله. ثاني ها الباش تاعها. المهم عاودنا جبنا كاع les couleurs غير تاع الورده نص نص اللي ما دخلتش حسين هكذا باش نكونوا واسمو هذيك اللي جاية ورده الشابة هذيك اللي وراها لكم حسين، قال لكم لازم نوروها لكم، هذيك ما كاش، ما دخلتش هذيك، خاش جبتها الضرب الاول خلاص. كاع les couleurs كاين. كاع les couleurs. هذه الاخت اللي قالت لك عطيني حبه، هذه غدوه. اروح ان شاء الله نخلو لك حبه، على بالي عجبتك بزاف هذيك ال rose، اروح نمدو لك حبه. عندنا هذا دخلنا ثاني 280 الف drap. Drap pique. Drap pique و drap وزوج مخايط، 4 pièces. 4 pièces. عندنا هذا ال couleur، عندنا هذا ال gris، beige، beige هذا، عندنا هذا ثاني موف هذا يا ولاد. باج هذا بيج. المهم باج، المهم هذا الشباب هذا تاع 280 حاجة الف. شابه. حاجة مليحه، باذن الله تدي حاجة مليحة الى كتب ربي. ها 280 الف. يا شابي لي. ما تجيش توري لهم تاع 120 الف حسين؟ شنو هي؟ les couleurs تاع 120. قلت لهم. اي وريت لهم، خلاص معليش معليش. المهم هذا ثن مازالوا فيه les couleurs وكاين جديد. خاوتنا بارك الله فيكم والله يعطيكم ما تمناو، بارطاجيو لنا غير الفيديو، الله يعطيكم ما تمناو. هاو ال couleur هذا ثاني. المهم ال couleur اللي عجبوكم عاودنا كاينين اللي كانوا خلاص. ايه عاودنا جبنا منهم. مرحبا بكم وبارك الله فيكم والله يعطيكم ما تمناو، وان شاء الله ربي يرفع علينا الوباء وعلى امه محمد كامل. وبارطاجيونا الفيديو الله يجازيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.